يا حياة قلبي مبروك مبروك مبروك، يا حياة قلبي مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. يا سلام يا سلام، شو نتمنى يا حياتك تتهنى. يا سلام شو بنتمنى يا حياتك تتهنى. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. ألف مبروك لأخويا الفنان المبدع والملحن نصرت البدر. واحنا اليوم حاضرين زواجه، واتمنى له ان شاء الله حياة سعيدة بالرفاه والبنين، وان شاء الله يعني يساعدون هاي الناس اللي موجودة. ومثل ما اعرف الكاميرا تبين او ما تبين، تشوف الناس مرتاحة، واحنا جايين نهنيه وجايين قمنا بالواجب، وان شاء الله اتمنى له السعادة والحياة الرفاه، وان شاء الله الجمهور اللي موجود هم راح يتمتع ويانا. مشكورين، اشكر قناة الحرية الفضائية، شكرا. نلتقي ويا المخرج ليث ماهر. ليث، شو تقول لنصرت بيوم زفاف؟ اقول له بالرفاه والبنين، وان شاء الله الموفقيه بحياته الزوجية، واتمنى كل فنان ما متزوج يتزوج، ان شاء الله عاد سعيدة له. ان شاء الله. احنا شفناك اشتغلت النصرة، كانت سهره حلوة جميلة في قناة الحرية قبل الزفاف. بعد الزفاف ان شاء الله راح تسوي له ايضا سهره لو لا؟ لا، هو حيسافر بعد، ما لحق عليه، بس حنسوي ان شاء الله فنانين جايين جدد اللي من سوريا نسوي لهم حفلات. ليث، يعني حسب علمي انه انت ما متزوج، يعني شفت نصرة تشجعك هذا الموضوع ولا لا؟ ان شاء الله عن قريب. ان شاء الله. نتمنى لك الموفقيه باعمالك الحلوة والجميلة. اشكرك حبيبي. بهذه المناسبة العزيزة علي، مناسبة زواج الفنان المبدع نصرت البدر، وهو على فكرة ابن شقيقي الأكبر، أعرب له عن باقة من التهاني والتبريكات بهذه المناسبة السعيدة العزيزة علينا كلنا. وقدمت أعمال كبيرة لفنانين عرب، وأنا جاي من دبي لبلدي ووطني الحبيب العراق لكي أشارك بهذه المناسبة السعيدة العزيزة علي. أشهر الأعمال قدمتها أغنية العيون للفنان راشد الماجد، وتهاني وتبريكات خاصة إلى قناة الحرية العزيزة علينا، الشاعر الغنائي غازي السعدي. شكرا. تحية إلى صديقي وحبيبي الملحن نصرة البدر. إن شاء الله يا رب يتهنى بالعرس مالته ويفرح به، وإن شاء الله يا رب يوفق الجميع. المخرج سامر سالم. ألف مبروك وزواج سعيد للفنان والملحن الكبير نصرة البدر، ونتمنى له ألف خير بالموفقية إن شاء الله الفنان رعد الناصري. اقول لك مبروك من قناة الحرية. اشكرك عمري انت. شنو شعورك نصرت بهذه المناسبة السعيدة؟ والله يعني تدري هذا موضوع استقرار، ولقيت بنت الحلال اللي تناسبني، والحمد لله والشكر. احنا نقول لك الف مبروك. طبعا نشوف الاهل يشاركوك الفرحة وكل الفنانين موجودين. الفنانين واصدقائي رجعوا من الغربة، وكلهم ان شاء الله رجعوا، وأنا سلامي والقناة الحرية على اهتمامهم هذا الحلو وجايتهم، وأشكرك إليك وأشكر المصور والمخرج ليث. تحية لك طبعا من ليث. نقول نصر، ايش قدمت للعروسة هدية بالعرس؟ والله ايش قدمت لها؟ قدمت لها هذا الاغاني هاي الحلوة كلها. احنا سمعنا انه انت مسوي اغنية خصوصا يعني للعروسه وللعرس مالك. تسمعوها ان شاء الله. تظل عايش بدلالي وين تروح يا الغالي، لك انت الكبد مالي، وظل مثل الطفل ابكي، وظل ازعل وظل احكي، اظل مثل الطفل ابكي، وظل ازعل وظل احكي.